بتعرفوا إنه الحمص بياخد وقت ليستوي، بس أنا عندي سر، خليكم معي لقلكن شو السر يلي بيخليه يستوي بنص الوقت. أول شي بنقع الحمص ليلة كاملة، تاني نهار بغسله وبصفيه منيح. هلأ هون السر الأول، بضيف ملعقة صغيرة من الكربونة وبفركها بالحمص وبتركن شي 10 دقايق، برجع بغسلن. بغمرن بالمي وبحطن على النار ليبلش يغلي، وهون السر الكبير، كل ما يبلش يغلي بكب عليه ربع كباية مي باردة وبعيدها 3 مرات، يعني مثل كأني عم نقزه. ايه عم نقزه، هيك بتساعد الحبات تطرى وتستوي بأسرع. وبس يستوي من هون بتبلش القصة الطيبة، حمص متبل، لحمة وصنوبر على الوجه وجنبن كبيس، شو بدكن أطيب من هيك؟ وألف صحة وعافية.